السلام عليكم، نتمنى تكونوا مزيانين. معكم عصام تعليم. غادي نكملوا اليوم الشرح ديال لا بارتي 2 دو شابيتر 5 دو لا بواط ا ميرفاي. المره اللي فاتت ريضنا هنا ديسكريسيون، كما نقولوا السريه التامه. فوالا اونسويت اي سو لونسا دون ان لونغ ديسكور. موراها كما نقولوا بدا واحد لونغ ديسكور، شياخه ديسكور حديث، شوشوتي دو بوش ا اوغاي، كما نقولوا يهضروا غير من الفم للودن، هكا تخبر لها accompagné de mimiques وتشرح لها بالإيماءات. ميميك هي الإيماءات. accompagné يعني مرافقة بالإيماءات. دو لارج جيست دي دو برا، وبيديها هكا. دوك هو من البعيد ما راهش يسمع، بصح راه غير يشوف. راه يشوف هكا دير الانسان ملي يكون يهضر كيكون يهضر بيديه. دوك هي هكا راه دير، راه تهضر بيديها. دو لارج جيست دي دو برا سكوندي دو سوبير illustré دو هوشمون دو تيت، كيما نقولوا وتتنهد. سكوندي دو سوبير كيما نقولوا تورد التنهدات، وبحال اللي كيما نقولوا ديجا راه عاد داخله عيانه. illustré وتحاول توضح لها دو هوشمون دو تيت، وهي كيما نقولوا تطلع وتهود في راسها. يعني ملي تكون تهضر مع شي واحد هكا وتلقاه يشوف فيك ويطلع ويهود في راسو بحال هكا. المهم تحاول تشرح لها وصافي. فاطمه، يعني نعاود نقول لكم واحد الحاجه بسيط نتاع الامور. ما تجيش بديك العقليه نتاع نقرا انا نعقل عليها، راني عاقل عليها كي درك. كانت عندي هذا المشكل فاش شديت لابواطا مي غادي نقراها. طبعا في ذاك الوقت ما كانش اليوتيوب، ما كانوش بحال هكا اساتذه كيشرحوا داك الشيء. بقيت نشرح كلمه بكلمه. تخيل اصاحبي تشرح كلمه بكلمه، والله واخا تكون الو الغلط اللي كنت ندير تحافظ عليه تاع الوقت وتعكز كديموتيفا، ما تبقاش عندك الموتيفاسيون باش تشرح. شنو كان خصني ندير؟ كان خصني نقرا. اليوم راه عندكم كلشي ساهل، اليوم اليوتيوب التليفون هكا وتتبع يتفهم كلش. مي يعني اللي يبغي يقرا يقدر يقرا بلا ما يشرح، غير يقرا. يقرا كيما نقولوا ويولي يقرا المره الزاوجه الثالثه يبدا يشرح غير كلمات بساط باش ما يملش. كلشي على الملل في هذه الدنيا. نهار تبعد عليك الملل والعجز تقدر دير اي حاجه. المهم نكملوا ما نخرجوش على السوجي. فاطمه ايكوتي دو تو سون كور طونجي. فاطمه كتسمع كيما نقولوا الجسم ديالها كامل متوتر، طونجي، ستريسيا. ses yeux suivaient chaque geste، وعينيها كيتبعوا chaque geste، كل حركه كديرها الزبيطه هي كتبعها. ses doigts esquissés كما نقولوا صباحها هكا كتتحركهم هكا inconsciemment des mouvements brefs. كما الصباح هكا لما يكون يهضر هكا ولا يدير هكا يطردك صباعه منا inconsciemment بدون وعي، ودير دي موفمون بريف حركات قصيره. au soupir de ma mère، تنهدات ديال ما. il répondait par des soupirs، وهي حتى هي كتلهث حتى هي كيما نقولوا هكا. يعني فهمت باين راهم يهضروا على شي حاجه حزينه. او hochement de tête par des hochements de tête، وهذيك كتهود راسها حتى الاخرى تهود راسها معها. يعني راني معاك في الخط غير زيدي كملي. كيسمعوا بواحد الحماس. لو ريسي s'arrête à court، داك الحديث بقى هكا قصير. فاطمه لا مان دغوات سور لا جو. فاطمه كيما نقولوا لو ريسي كيما نقولوا ريضوا الهضره واحد شويه. لا مان دغوات سور لا جو، فاطمه دارت يدها هكا اليمنيه على الوجه ديالها، على الحنوك ديالها وزيرت يعني هكا. لا مان غوش سور لو كور، ويدها على قلبها هكا. وبقات تريبيتي الله الله الله، ديو ديو ديو، يعني ربي ربي ربي. يعني باينه سمعت شي خبر ماشي زين. وي ديزي ما ميغ، وي ومو كيما نقولوا بقات تاكد لها. تو سولا فون لو كور، هذا الشيء كيما نقولوا كيشقق القلب، كيهرس القلب، يشق القلب. اي نو بو ليسي انديفيرونت، وما يقدرش يخليك كيما نقولوا غير مبالي ولا ما على بالكش. يعني هذا الشيء اللي صرا. ليسي انديفيرونت لام طوندر دان ميزولمون، كيما نقولوا لام الروح الحنونه نتاع شي مسلم تاع دان ميزولمون. on ne peut pas souhaiter، هاد الشيء ما نبغيوش نتمناو. سويتي يتمنى، هاد الشيء ما نتمناوش. à son pire ennemi، الاكثر الاعداء، الاسوء الاعداء ديالنا. بيغ ennemi هو العدو السيء. بيغ الاسوء، ولا كيما نقولوا اسوء عدو هكا. اسوء بيغ، بيغ بيغ travail، اسوء عمل. بيغ ennemi اسوء عدو هكا. ce qui vient d'arriver à لاله عيشه، هاد الشيء اللي صرا لاله عيشه. mais le croyant doit remercier Dieu، ولكن المؤمن المسلم خصو يشكر سيدي ربي ميم دون لو مالور، واخا في الحزن. فوالا كملوا. et elle finit par s'apercevoir de ma présence، موراها كما نقولوا ما لاحظت الوجود ديالي. il m'invita à la suivre، وقالت لي تبعني، دعاتني باش نتبعها. elle se débarrassa de son حايك، حيدت الحايك ديالها. كيتا سي chaussures de bazin noir، وحيدت دوك الصبابط ديالها ديال اللي جلدهم كحل.
دوك الصوابط تاع اللي كيلبسوهم النساء جلدهم كحل. Je vais me dit-elle te donner à manger tu dois mourir de faim. قالت له غادي نعطيك تاكل باينة راك ميت بالجوع. تهضر يعني على ولدها. فوالا شي بوان نجيو حد هنا ونريضو عفوا. انا كندير هكا غير باش ما تتلفوش تبقى معانا تعرف فين رانا بعدا. اي سورتي دو لا ريزيرف ا بروفيزيون خرجت من داك الريزيرف الاحتياط كما نقولوا. بروفيزيون قلنا المؤونه ديك اللي كيجيبها لهم دريستينيا دريسلوتينيو. ا بروفيزيون ان بوتوري واحد البوتوري واحد الفخار فيرنيسي دان برون روج واحد بحال هكا تاع الفخار. بكري كانوا يديروا حوايجهم باش يبقاو باردين في دوك يا ربي كي سميتهم الجرات ولا بحال هكا نتاع الفخار تاع داك الفخار. فيرنيسي يعني دايرين لهم الفيرني دان برين روج مبندرينهم يعني بالاحمر الغامق. راكم شايفينهم جو بونس كو راكم عارفينهم يعني هكا يقولوا لهم الجرات ولا بحال هكا الجره باللغه العربيه. اي انترودويزي انترودويزي توت لافون وكما نقولوا دخلت يدها لافون اليد الاماميه ديالها. اي فيني باغ اكسترير وخرجت اون لونغ لانيير واحد بحال هكا لانيير دو فيوند واحد الحزمه ديال اللحم دو كونسيرف تاع اللي كانت محافظه عليه اللي كانت محافظين عليه. فوالا جيمي لا فيوند دو كونسيرف كيعجبني اللحم. اي مو سيرفي عطاتوني دون ان بلا دي مورسو غرو كيما نقولوا حطاتولي في واحد الطبسي وحطت لي قطع كبيره مورسو غرو كوم لو بوس بحال كبار يعني بحال الصبع هكا. لو بوس هو داك الابهام يعني كبار يعني مورسوات الصبع. يمكن الصوصيط هنا راهم يقصدوا لا فيوند دو كونسيرف. ناجون دون اون غريس ناجون كيما نقولوا عائم في واحد الغريس الشحمه ديليسيوز لذيذه يعني داك الليدام داك المرقه الليدام تاع كي لافي ريشوفي افيك سوان داك اللي حماتو كيما نقولوا بعنايه باش ما يحماش بزاف وما يضرنيش. لو بان الخبز ايتي فري اي كان فري يعني كيما نقولوا بحال اللي جديد اي بارفومي الاني. لاني قلنا داك اليانسون اليانسون حتى هو كانوا هكا فوق الخبز. جو مونجي سول كليت بوحدي اليانسون كيديروه حتى في الكعك سولو يمكن البنات غادي يعرفوه من الدراري. انا مانيش بصراحه ما رانيش عارف الشكل ديالو كي داير كان غادي نمشي نسول ما تعرفوا. ما مير ديسباري ما اختفت. جو سافي كيل شوشوتي كيلكو باغ رحمه عرفت باللي راه مشات عاوتاني تهضر مع رحمه. لو لوكاتير دي بروم لا لوكاتير دي بروميير يعني ديك اللي تكون تحتهم. لا نوفيل هيستوار دو لاله عيشه باش عاود تحكي لهم القصه ديال لاله عيشه. ابخي لوي افوار في بروميتر لو سكري مور ما حلفتها انها ما تقولها الهضره حتى لواحد. وهكا كينتشر الخبر كل واحد يحلف الاخر يقول له ما تقولها حتى لواحد والخبر يصدق داير عند كاع الناس. ولهذا ما خصكش تقولوا الاسرار ديالكم حتى واحد. حنا خصكم تعرفوا بلي لاله زبيده راه كيما نقولوا البيست فراد نتاع لاله عيشه ومع ذلك راه تنشر في الخبر ديالها. ولهذا الاسرار ديالكم خليوها عندكم باش تتجنبوا انه شي واحد يضربكم بها في المستقبل. نوليو نكملوا. ابخي لوي افوار قلنا مور مع قالت لها خصك ما تقولي هاد الهضره تاع حد تاع حتى حد. جو سافي اوسي كو جو نافي كو اتوندر وعرفت اللي خصني غير ننتظر. جو غلانوغي ان مو ايسي كيما نقولوا بغيت نجمع كلمه هنا ان اوتر لا وكلمه منا. جو سوغي دو كوا il ساجي ونحاول كيما نقولوا نفهم على من راهم يهضروا على ماذا يدل ساجي. جو فيني اون هات دو مونجي كيما نقولوا كليت في الزربه. جو فيني اون هات كيما نقولوا بسرعه نهيت الماكله ديالي. جالي روجواندر ومشيت انضممت الى امي ما مير سور لا تيراس في كانت جالسه في لا تيراس هي ورحمه اون افي فين كانت رحمه اون افي اسيز ا لومبر قاعده في الظل كيما نقولوا هكا في السطح ولا في المهم بلاصه هكا ضرب فيه الشمس وهي قاعده في الظل. سور ان بو دو موطون على واحد الهيدوره قلنا الهيدوره ديك ديال اللي كيديروها ديال الشياه. ديك الهيدوره فاش نسلخوا الخروف كتبقى ديك الهيدوره هذيك الناس كيجلسوا عليها المهم جو سي با واش كاع تعرفوها مي راها كانت كاينه جو بونس كون عاد كاينه. سو بيني لو شوفو وكتمشط شعرها. فوالا elle avait interrompu son travail كما نقولوا وقفت قاطعت العمل ديالها et écouté وبقات تسمع sa chevelure noire الشعر ديالها كما شوفولير ديك الشعيرات ديالها نوار كحل اندويت مطلي هكا مطالياتو بالويل دوليف بزيت الزيتون.
se répandait sur ses épaules كيما نقولوا الشعر منشور هكا على الأكتاف ديالها، يعني شعرها مطلوق. ما ميغ ديزي ما قالت لا بوفغ فام ا تو فوندي، تقصد لاله عيشة مسكينة باعت كاع رزقها باش تعاون راجلها حيت راه عنده مشاكل مالية. لا بوفغ فام ا تو فوندي بصح فاش غادي تعرفوا واش غادي يدير لها في التالي، غادي كاع البنات ما غاديش يزيدوا يثيقوا في الرجال نهائيا. لا بوفغ فام ا تو فوندي باعت كاع حوايجها، ميم لي غا نون بلو ريان ا سو ميتر سو لا دون، يعني حتى الفئران ما غاديش تبقى تلقى ما تاكل في ديك الدار، يعني عاد فين بنادم. اي لارجون، ورحمه قاطعتها اي لارجون، انتيروغا رحمه كيما نقولوا استجوبتها ولا قاطعتها بحال هكا. ما مير سون بريسا دو لو رونسينيي، سون بريسا دو لو رونسينيي كيما نقولوا جاوبتها بسرعه. l'argent servira à acheter du matériel. الفلوس غادي يستعملون باش يشريو ماتيريال، الماتيريال كيما نقولوا الادوات. un moulin العربي et à assurer les premiers frais d'installation، وايضا باش كيما نقولوا يصاوبوا ديك باش يدخلوا لانستالاسيون دو سون نوفيل اتولي، كيما نقولوا داك المصنع الورشه ديالو يصاوبوها هكا الماء منا يعني. رحمة hocha la tête pour montrer qu'elle avait parfaitement compris. رحمة بقات تهود هكا راسها باش تبين لزبيدة بلي راها فهمت الهضرة. اي لابروفي، وكما نقولوا كملت الهضرة بحال اللي وهي موافقة. ابروفي، ابروفي هي الموافقة. سي تري بيان تري بيان، قالت لها مزيان هادشي اللي دارت مسكينة لاله عيشة. se sentant encouragée ما ميغ اكسبليكي، وما يعني وهي تحس بالشجاعة كما نقولوا بدات تشرح. لاله عيشة بداو يهضروا دوك هنا يكملوا لنا على لاله عيشة. شريفة دون غران طونت، لاله عيشة راحت الشريفة كيما نقولوا جاية من الخيمة الكبيرة، نقولوا كيما حنا نقولوا هكا، يعني واحد الإنسان من الدار الكبيرة ولا من الخيمة الكبيرة، يعني من العائلات المعروفين. ne peut pas laisser son mari، ما قدرتش تخلي راجلها déchoir يسقط aux yeux de la corporation des babouchiers، يسقط في عينين دوك الناس ديك التعاونية ولا ديك النقابة تاع لي بابوشي، دوك اللي كيصاوبوا البابوشي قلنا دوك البلاغي دوك et de patron devenir simple salarié، وانه كما نقولوا فاش كان شاف خطره واحده يولي غير خدام، ما بغاتوش يدير هذا الشيء. فوالا. Le croyant dans ce monde المسلم في هذا العالم rencontre de nombreux obstacles، كيلاقي صعاب عديدة. obstacle عقبات ولا صعاب. l'essentiel الأساسي pour lui، يعني المسلم et de surmonter أنه يتجاوز surmonter كما نقولوا يتجاوز toutes les difficultés كاع الصعوبات sans jamais se révolter contre son créature، لكن بلا ما يثور في الوجه نتاع الخالق ديالو. مولاي العربي ريفولتي كما نقولوا يثور ريفوليسيون ثوره. مولاي العربي اوم جينيرو، واحد هذا مولاي العربي واحد الانسان كريم، اوم جينيرو كريم. ميغيت يستحق كون فام او سونتيمون نوبل، يستحق بحال هذه المراه اللي عندها المشاعر ديالها نبيله. سو ديبوي دو سي بيجو، واللي كما نقولوا تخلصت او تجردت من المجوهرات ديالها لي سي بيجو الذهب ديالها. اي دو سون موبيليي، والاثاث ديال الدار. afin qu'il ne perdre pas la face، afin qu'il يعني انا تقصد هنايا راجلها مولاي العربي ماشي ال، afin qu'il ne perde باش راجلها ما يخسرش الوجه ديالو مع الاقران ديالو، اوزيو في عينين الاقران ديالو اللي هما سي بير الاقران. فوالا. لا العيشة في اون بون اكسيون، لا العيشة دارت واحد العمل مزيان. ديو لا لوي روندرا او سونتيبل، ربي غادي يردو لها كيما نقولوا مضاعف 100 مرة سونتيبل. لو جور او لو فيس نو بوف فونير اون ايد ا سون بير، في داك النهار اللي الولد ما يقدرش يمشي يعاون باه. لو جور او لو بير نو بو ديروبي لي زونفون دو سون سون، واللي في داك النهار اللي راهم يهضرون على يوم القيامة، نهار اللي الاب ما يقدرش يسلك ولادو اللي من الدم ديالو. على سونطونس دو سوبريم جوج، القوه سونطونس الحكم دو سوبريم جوج تاع القوه تاع سوبريم، يعني العظمه القاضي، يعني سيدي ربي سبحانه، يعني هكا عظمه الله ولا هكا. سوبريم الرائع العظيم، جوج القاضي يعني العادل هكا، ويقولون العادل. سول فقط نو بون
nos bonnes et nos mauvaises actions فقط الأعمال ديالنا الحسنات والسيئات pèseront dans la balance pèseront كما نقولوا يوزنوا في الميزان dans la balance faible et chétive comme nous sommes faibles ضعاف وشيتيف كما نقولوا الظهر تاعنا هكا ضعاف fragile et chétive comme nous sommes nous ne pouvons compter nous ne pouvons compter ما نقدروش نعتمدوا que من غير على sur la miséricorde من غير على الرحمة نتاع الله l'omnipotente القهار سبحانه رحمة الوفي إيكو صافي هنا كملنا لابارتي 2 نتمنى تكونوا استفدتوا إذا كنتوا استفدتوا من الفيديو وعجبكم الشرح ولقيتوا أنكم تستافدوا اشتركوا في القناة باش تعاونونا ديروا جيم الفيديو بارطاجيوه مع الأصدقاء تاعكم ما عجبكم الشرح حاجة أخرى هذيك يعني ما ديروا والو ما ديروش جيم والسلام عليكم ورحمة الله نتمنى لكم التوفيق إن شاء الله في هذا الامتحان إن شاء الله وفي هذا العام يعني اون جينيرال السلام عليكم ورحمة الله